السلطات وعلاقتها ببعضها في ظل نظام الحكم القائم. من أهم وظائف الدساتير تكريس مبدأ الفصل بين السلطات، وذلك لتنظيم عملها ووضع الضوابط التي تمنع تجاوز سلطة على أخرى. لنتعرف أولاً على هذه السلطات. السلطة التشريعية، وهي التي تضع القوانين مثل الكونغرس في أمريكا أو البرلمان في فرنسا أو مجلس الشعب في سوريا، وتراقب الحكومة مالياً وإدارياً كما تضع الموازنة. السلطة التنفيذية هي التي تنفذ القوانين وتدير البلد مثل أي حكومة في العالم، تقوم بتنفيذ القوانين وتمثيل الدولة في العلاقات السياسية. السلطة القضائية، وهي التي تفصل النزاعات بين الأفراد والمؤسسات. إن الفصل بين السلطات يختلف باختلاف شكل الحكم القائم في كل دولة، وعلى ضوئه يتم تقسيم السلطات بما يكفل التوازن والتعاون المشترك للسلطات. فالنظام الرئاسي يقوم على الفصل والتوازن بين السلطات، ويمنح صلاحيات واسعة للرئيس. يمكن هذا النظام كل سلطة من الحد من قدرات السلطات الأخرى على اتخاذ القرارات على نحو منفرد، كما هو الحال في تركيا وفي الولايات المتحدة الأمريكية. فالسياسات التي يقترحها الرئيس مرهونة بموافقة الكونغرس عليها وإصدارها على شكل قوانين، ولا يخرج قانون من الكونغرس حتى يوافق عليه مجلسان النواب والشيوخ بنفس الصيغة، ولا يصبح القانون نافذاً حتى تتم الموافقة عليه من قبل الرئيس. إن نشوب أي خلاف بين الرئيس والبرلمان قد يؤدي بالبلاد إلى أزمة شاملة تشل أجهزة الدولة وتعطل الاقتصاد، في غياب آلية للتحكيم وعدم توفر السلطة التنفيذية على صلاحية الدعوة لانتخابات مبكرة، وعدم قدرة البرلمان على إسقاط الحكومة. وباختصار، هناك غياب تام لآلية الضغط المتبادل الضرورية للتغلب على الأزمات. أما في النظام البرلماني هناك مرونة في العلاقة بين السلطات، فالسلطة التنفيذية أي الحكومة منبثقة عن البرلمان، وبالتالي تحتاج إلى ثقته، إلا أنها في نفس الوقت تعمل باستقلالية تامة عنه، لكن يمكنه إسقاطها بحجم الثقة، كما يمكنها حله والدعوة إلى انتخابات جديدة، بينما يتمتع رئيس الدولة بصلاحيات محدودة وشرفية في أغلبها. وهذا النموذج سائد في بريطانيا وألمانيا وإسبانيا. في بريطانيا، وهي مهد النظام البرلماني، يهيمن حزبا العمال والمحافظين على المشهد السياسي، وفي الوقت ذاته فإن الفارق بين الحزبين في نتائج الانتخابات عادة لا تكون واسعة، وهو أمر ضمن من ناحية ثانية وجود معارضة قوية في البرلمان. النظام شبه الرئاسي أو المختلط، وهو صيغة تجمع بين النظام الرئاسي والبرلماني، إذ ينتخب الرئيس بالاقتراع العام المباشر ويتمتع بقدر هام من الصلاحيات، وفي الوقت نفسه تكون الحكومة منبثقة عن البرلمان ومسؤولة أمامه، كما أنها مسؤولة أمام رئيس الدولة، ويتمتع رئيس الدولة بصلاحيات واسعة. يختلف هذا النظام عن النظام البرلماني في أن رئيس الجمهورية يتم اختياره من قبل الشعب، ويختلف عن النظام الرئاسي في أن رئيس الوزراء مسؤول أمام البرلمان ويمكن للبرلمان محاسبته وسحب الثقة منه. لكن في حال استحواذ الرئيس على أغلبية في البرلمان، يسطو الجهاز التنفيذي على البرلمان، الذي يكاد يتحول في هذه الحالة إلى غرفة لتسجيل القوانين والقرارات الحكومية دون اعتراض أو مساءلة. تعتمد فنلندا وإيرلندا والنمسا النظام المختلط، كما طبقته أغلب دول أوروبا الشرقية لدى عودتها إلى الديمقراطية مع سقوط المعسكر الشرقي عام 1990.